الحجية وصلت دبي لأول مرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحجية. وحيا الله جاسم. الحمد لله على السلامة. يا بعد قلبي. كيف انت تي الامارات وانا ما اشوفك؟ الله يسلمك حبيبي، الله يحفظك. نورة اليوم. يا بعد قلبي يا جاسم. حلوة. وحلوة. ترى نحن اليوم فرحانين، اليوم العيد عيدين. ما شاء عيد الامارات، عيد الاتحاد 54 سنة. شاء الله. واليوم عيد ميلادك. وانتم بخير ان شاء الله، كل عام وانتم بخير. شوفي هالختم، هذا اغلى ختم عند الاماراتيين كلهم. يا بعد. لان هذا الختم ختم زايد وراشد. قصة اتحاد الامارات. هذا هذا الشرف، هذا الشرف ابني، هذا الشرف الي. جيه اليوم، بما ان اليوم عيد ميلادك. عيد ميلادك ونحتفل بك ونفرح بك في بلادك وهذه دارك. الله يطول عمرك. الله يحفظك. تفضل يا عمي. الله يطول عمرك ويخليك ويبارك الله فيك. يحفظكم ونحن حبيبي. عيالك ترانا هني في هالدار. والله عيالي، والله عيالي. وفرحتينا وفرحتينا، الله يجزيك خير. بعد قلب الله. لا بالعكس، هذه من اقل الاشياء اللي احنا نقدمها لك. اليوم الامارات والعراق قلب واحد، شعب واحد، ونحبكم مثل ما تحبونا. وقلنا عاد الحين نبى على الاقل نقدم الشيء البسيط اللي احنا شفناه في البصرة. شوفوا ما شاء الله عليهم، يعني اقامه دبي ما خلت لا صغيرة ولا كبيرة، كعادتها امام زوار العالم اللي يجون دبي تحطهم في عيونهم. وبمجرد دخولك لدولة الامارات ختم زايد وراشد، ختم المؤسسين، ختم نعتز فيه ونفتخر فيه، ختم يعبر عن قصة اتحاد دولة الامارات العربية المتحدة.